يقول أنا بطلب اللي ما يخيب رجاء مخلوق، عسى طلبتي له مستجابة ومقبولة، هو اللي بسط 77 رفعها فوق مدير الهبايب عالم الوقت وحلوله. يروح بليل في مزونه رعد وبروق، يشوق بعيد الدار ويشوق من حوله، كنيف من المنشأ يهم مطرها حقوق، ومن قوة بله في الثرى تمشي سيوله، يسوقه ولي العرش رب العبادة سوق، على الديرة اللي تنبت العشب وتنوله، فياض اللي يا سالت يجي عشبها له ذوق، تعنى لها البدوان تاخذ بها جولة. ابن هبيل اذقانات للهضب للمشقوق، ترى في الوطن ما مثلها عرضه وطوله، مداهيل وضح غالية من خيار النوق، حبايب ربايب تبعد الهم وتزوله، إن ما ريبها لجا مجال وجا منطوق، ونفخر بها لاقيل الذود منهوله. على رجابها الهلال المحدر ولا خرفوق، وسوم العون وسوم مهيم مجهولة، وترى البلها عند العرب واجب وحقوق، وتاريخها كل يعرفها على وصوله، تمت وصلوا عد مناض عد ملاح نوض بروق على محمد اللي كلنا نتبع قوله.